السلام عليكم، راكم كامل بألف خير. في هذا الفيديو ان شاء الله راح نكملوا مع الاناليز فينانسيير. اكزرسيس واحد اخر في لو باساج من البيلون كونطابل للبيلون فينانسيي. فوالا الاكزرسيس هذا سهل، فيه كالكو بياج جيسبر من بعد تفيقوا لهم كي يجيوكم في لي زيكزام. فوالا قال لك vous disposez du bilan comptable de l'entreprise ICAM au 31/12/2018. Voilà le bilan, fait l'actif et le passif. راكم تشوفوا في لي دوني تاعنا كاينه غمخ قبل ما تروحوا لي زانفورماسيون سوبليمونتير نحبكم تضربوا طلع للريزولتا. كما راكم تشوفوا فيه هنا لو ريزولتا قال لك بلي سي لو ريزولتا ديزولي عطاونا لو ريزولتا شكون بروت. حنا محتاجوش البروت من بعد في البيلون، نحتاجو نات يا اخي. مادام مدونا الريزولتا بروت فما لازم نحسبو عليه لي بي اس. ديزولي ما لازم نحسبو عليه لي بي اس. ما هذه لا بروميير ريمارك. كي تجيو ديريكتومون روحو شوفو ساعه الاخر تاعكم واش هو بغيت ولا نات. اذا جا نات سي بيان، الخدمه تجيكم تري فاسيل، تكملوا الخدمه ديريكتومون. واذا جاكم بغيت اعرفوا بلي كي توصلوا عند لي دوني اللي تخص لو ريزولتا اذا كاين، واذا ما كانش لازم تردوه بالنات وتهبطوا لي زامبو في الدات ا كور تاعكم. شاو مليح. روحوا لي زانفورماسيون سوبليمونتير. قالك لا بروميير شنو هي؟ قالك لي فري دو كوميرس ont augmenté d'une valeur de 3000 dinars. قالك بلي طلعوا بقيمة 3000 دينار. دونك 3000 دينار هذه وش هي؟ سي une plus-value. قالك طلعوا بقيمته ont augmenté d'une valeur de 3000 دينار، يعني قيمتهم على زادت بقيمة 3000 دينار جزائري. سما هذه عندنا هنا لا في ان سي. فوالا لا في ان سي c'est la VNC. Ou la plus-value, c'est quoi? C'est 3000. Donc, la valeur réelle, اللي بعد احنا نحطوها في البيلون فينانسي شحال؟ c'est 25000. اوكي؟ صاي كملنا مع هذه la première information. نشرح لكم ونحلو en même temps. قالك les valeurs de matériel de transport et de matériel d'outillage ont diminué d'un taux de 20%. يعني هبطوا بقيمة 20%. les valeurs تاعهم les deux matériel de transport et matériel d'outillage هبطوا بقيمة 20%. سما هذه كي نحسبوا نضربوا لي 20% في لو مونطون تاع chaque élément هنا، هذيك نقولها سي اون موان فالو. بوي نقدروا نخرجوا في لا فالور غيال نورمال كيفاش نقصوا لا في ان سي تاعهم. في ان سي موان لا موان فالو تعطينا لا فالور غيال. كي نقول لكم موان فالو معناها بلي لا موان فالو راهي بالبوزيتيف، يعني هزيناها بوزيتيف. اوكي. واذا ما هزيتوها بالنيجاتيف سما معناها لا في ان سي بلوس لا فالور لا موان فالو. شفاو عليها هذه ماشي من بعد تقولوا غلطينا. كي تهزوا القيمه بالموجب تسبقوها بالناقص خاطر سي اون موان فالو. واذا هزيتوها ديجا بالناقص يعني راح تحسبوا بالناقص بعد، سما راح تزيدوها هاد لا في ان سي. اوكي خاطر نحبوا نقصوا. قالك واش دارت هنا لونتربريز في لا troisième information. L'entreprise a oublié d'enregistrer la valeur du matériel du bureau qui est estimé 11900. دونك الماتريال تاع البيرون سات ما سجلاتوش. مادام ما سجلاتوش سمح نسجلوه بقيمة 11900 وين في الكوتي اكتيف يا اخي. وما تنساوش تزيدوا تسجلوا هذه القيمة نفسها كوم اون بلو فالو. نقدروا نديروها في لي كارت دو ريفالواسيون. اوكي تقدروا تكتبوها بلو فالو
كيما تحبوا تكتبوها كتبوها. وين ديروا هذه تلقاوها في الباسيف. علاش لازم حتى الباسيف يزيد باش نعرفوا بلي هذا 11900 رانا شريناها زعما قاعد لي كابيتو بروبر انسي دو سويت. سما لازم تخرج هاد لا فالور عندهم باش يعرفوا بلي 11900 هذه راهي تنفستات الانفستيسمون تاعها راهو كان في لاشا تاع سو ماتيريال اللي نسيت ما سجلتوش. اوكي. Le stock outil a été réévalué d'un montant de 10 000 dinars de la valeur nominale des marchandises. سما راح نحيو من la valeur nominale تاع les marchandises la valeur تاعهم راح نحيو منها 1000 دينار اللي حتروح لنا كوم ستوك اوتي. هنا ماشي لا ريفالياسيون اللي نهضروا عليها، هنا حنا نهضروا بلي حنا عندنا قيمناه، ماشي لا ريفالياسيون تاع لي زيموبيليزاسيون، ماهيش ليفالياسيون تاع لي زاكتيف فينانسيي. اوكي. هنايا راح نعاودو برك نجيبو نديرو منها 1000 كوم ستوك اوتي اللي وين راح نحطوه في لاكتيف immobilisé. La moitié des créances clients sont des clients douteux. سما النصف تاع les créances clients نص تاعها la moitié les 50% رايحة clients douteux اللي من بعد وين راح نسجلوه في لاكتيف immobilisé. Et le reste bien sûr راح يبقى le reste يبقى لنا comme valeur réalisable. Est-ce que c'est clair? Donc نزيدو نشوفو مع الكوريجي ونزيد نشرحو أكثر. قال لك l'entreprise détient 50 titres de placement dont 23 titres ont généré une plus-value de 15% de leur valeur nominale. سما les 50 titres هادو parmi les 50 titres قال لك بلي من بينهم 23 دارونا une plus-value de 15% de leur valeur nominale. سما كاينه فيها une plus-value. La valeur nominale c'est la VNC اللي عندنا لهيه. دونك حيطلعوا 15. كيفاش الساعه حتى نرجعوا ل 15% لازم نحيو هنايا لا VNC عندنا سي اللي هي تاع لي 50 تيتر. اوكي. لازم نحسبوا الساعه لو اكس لا VNC تاع 23 تيتر من بعد اللي نلقاوها نضربوها في 15% تعطينا لا plus-value. اوكي. بلوس من بعد واش نديرو نزيدوها لا VNC تاع لي 23 هذوك باش نلقاو لا فالور ريال تاع لي 23 اللي من بعد راح نزيدوها لا فالور توتال تاع لي تيتر. دونك نفهموا مع الكوريجي اكثر. حيولينا الفوضى. Voilà. Désolé. Parmi les effets à recouvrir راهم les effets de commerce. ما باناش واش هي l'effet de commerce exact mais كي تلقاو les effets à recouvrir c'est l'effet de commerce اللي دارهم le client l'entreprise parce que ما عندوش دراهم باش يخلص sur place. ايا دار un effet de commerce فيه une date d'échéance ainsi de suite. قال لك les effets à recouvrir un montant de 50 parmi les effets à recouvrir يعني من بين هذو كاين montant تاع 5200 دينار a été escompté auprès de la banque contre une commission de 35%. واش معناتها اسكونتي؟ معناها انه لونتربريز احتاجت الدراهم قبل ليشيونس يعني قبل لا دات اللي نورمالمون يخلصها فيها لو كليون، راحت عند لا بنك مزلها هذاك لو في هذاك صرفتوه لها لا بنك. كي صرفتوه لها لا بنك نحات منه ان كوميسيون سمحت نحي قيمه 35% من هاد لا فالور واللي بقى راح تمدوه لها كوم ايفي اسكونتي نون ايشو. معناها راهم صرا ان اسكونت قبل ما تصرا ليشيونس. دوك نشوفو مع الكوريجي اني نشرح لكم برك. شوفوا نتفاهموا هنايا في ليكزامان راهي ورقتكم، الورقه تاع ليكزامان خرجوا فيها كيما تحبوا ما يسالكم الورقه تاع لي كيسيون. علاش؟ باش تفهموا اكزاكتومون واش حديروا. اوكي ماذا بكم تفهموا مليح لوبيراسيون باش تجيكم سهله من بعد في الكوريجي.
le 1/4 des provisions pour pertes et charges sont immédiatement destinées dans la restauration d'une construction. قال لك 1/4 من les pertes من montant تاع les provisions pour pertes et charges قال لك 1/4 منه 1/4 فقط راح يروحوا destiné à la restauration d'une construction يعني بها راح نردوا مبنى معناها هذا لو مونطون هذا وشي هو راح نردوا مبنى دونك وش هي la provision elle est justifiée donc c'est des provisions justifiées les 1/4 راهم des provisions justifiées capables ما باش انا نحطهم في l'exercice exact نحطهم في des dates à long terme ou bien des dates à court terme mais هنايا راح نحطهم sûrement fait les dates à long terme immédiatement désolé immédiatement donc c'est quoi c'est le court terme bon et le reste des pralna et le reste ce qu'on راهم des provisions non justifiées madame aucune justification madame راهم non justifiées نحسب عليهم bien sûr les impôts. Ok, voilà. وراح يبقاو في les capitaux propres بعد ما نحيو منهم les impôts. Les BS قال لك راهو 50%. C'est que des chiffres. Ok. 50%. بعد قالنا 65% des dates d'investissement sera payé durant les mois prochains. يعني 56% من المونطون تاع les dates investissement اللي كانوا في le passif non courant راح نخلصوهم في les mois prochains سما نخلصوهم في le court terme donc راح يرجعوا في les dates à court terme et les 35% يبقاو لنا dates à long terme ou bien dates financières. Le 1/6 du résultat de l'exercice sera distribué aux associés au moins de 4 mois يعني في 1/6 من الريزولتا راح نوزعوهم comme des dividendes في قل من 4 mois يا أخي et le reste est mis en instance d'affectation mise en instance d'affectation عندي d'affectation désolé une remarque كي هضرت لكم عليها le résultat راهو brut سما نحتاجو نحيو منو الساعة لي زامبو كي نحيو منو لي زامبو حيعطينا لو ريزولتا نات بوي نوزعوه بوي نديرو لاخر ميز اون انستانس دافيكتاسيون اوكي نروحو نشوفو لو كوريجي كيفاش درنا كيما قلت لكم لا بروميير ريمارك اللي هي لا بروميير انفورماسيون اللي في كوميرس عطاونا لا في ان سي سي 22000 وقالنا بلي طلعت لازم تفهموا لو كونتكست تاع لا فراز ركزوا مليح طلعت ب 3000 دونك سي اون بلو فالو طلعت ب 30000 لازم نحتاجو لا 3000 نحتاجو لا فالور ريال صافي لختاش في لو بيلون فينانسي حنسجلو لا فالور ريال سورتو كي يكون كاينه اون موديفيكاسيون سي لا في ان سي بلس la plus-value. Ok. سما هذا راح نسجلوه comme immobilisation incorporelle في les frais de commerce. La valeur réelle تاعهم. Pour le matériel de transport et le matériel outillage قال لك باللي les valeurs تاعهم هبطوا بقيمة 20% يعني هبطت قيمتهم بقيمة 20%. كي تهبط القيمة تاعهم هنايا راح نحكمو باش نجبد انايا لا موين فالو لازم نضرب لو مونطون هذا لا في ان سي في 20% تخرج لي هذه كوم اون موين فالو اسك سي كلار باش نجبد انا لا فالور ريال لا فالور ريال تاعنا est égal à quoi la VNC plus par exemple les moins values mais كي واش كنتاش نديرو بلوس هنايا تسمى هاد لا فالور راني هزيناها بالنيجاتيف واش معناها لا فالور غير هنا سي 29000 ديزولي نكتب بالعوج سي 29000 moins plus خيقولنا plus entre parenthèses moins
58,000 اللي هي 29,000 نفس الشيء موان. فهمتوا كي قلت لكم قبيطه من بعد ما تقولوش غلطينا انسي دو سويت. اذا درتو البلوس لازم هذا تحطوه اونتر بارونتيز بالموا، واذا درتو موان حطوها بلا فالور تاعها نورمال. ها هي كي سي كلار. دونك لا فالور ريال تاعو هنايا سي لي 23,200. هذه هي اللي حنسجلوها من بعد في لو بيلون فينانسيي كوم immobilisation corporelle bleu nom sous le nom matériel de transport. La même chose pour matériel outillage et outillage. قالك بلي القيمة تاعو هبطت بقيمة 20%. la même procédure راح تهبطوا تحسبوا لا موان فاليو تاعكم اللي هي 18,000 فون 20% تعطينا 3600. لا فالور ريال هنا سي لا في ان سي موان فاليو دونك اللي هي 18,000 موان 36,000 تعطينا 14,400. اوكي هذه هي لا فالور ريال اللي حيتسجل بها من بعد ماتريال اي اوتياج. كملنا مع هذو. قال لك الماتريال دو بيرو ملي لونتربريز نسات اصلا باش تسجلو. دونك لا فالور ريال تاعو سي هذه هي اللي حنسجلها بها. ديزولي راني قاعده نخربش. هذه هي لا فالور اللي حنسجلها بها. اوكي وين حنسجلها؟ immobilisation corporelle خاطر سي ان ماتريال دو بيرو دونك سي corporel. mais لازم نديرو l'équilibre مع le passif. Cette valeur là est considérée comme une plus-value côté passif. plus-value تروح لوين les capitaux propres. اوكي تروح لي كابيتو بروبر. عاد هيقول لي علاش تنديوها الكابيتو بروبر؟ اي لازم نختارش راهي داخله في الكابيتال ولازم تبان باللي راهي خرجت من الكابيتال باش شرينا الاخر. لختاش لو كان تروح ما ديروهاش في الباسيف تاعكم من بعد حيخرج لكم توتال اكتيف كبير على التوتال باسيف وكي ديروا لا ديفيرونس راح تلقاوها هذه هي لا ديفيرونس تاعكم. اوكي فوالا انا هذه بون هي حطيناها كوم بلو فاليو. زيدو كونفيرمي مع لي بروف تاعكم سورتو اذا طاح لكم في سيري تي دي كا كيما هذا تسقسيوها عادي. مثلا مام اذا ما طاحت لكمش تهز يدك بروف استاذ ما باش تقولوا له معليش نسقسيك لو كان زعما ننساو ما نكونطابيليزيوش حاجه في لاكتيف اسكو الفو لا مونسيوني في كوتي باسيف. اذا قالكم وي سي وي ولازم يقولكم وي خاطر كان يقولكم نو راح يكون عندكم ان ديزيكيليبر. اذا قالكم وي قولوا كوم كوا زعما كيما حنسجلوه كيما واش مثلا نديروها بلو فالو واش نديروها اكزاكتومون. اوكي انا قلت لكم بعد ما تقوليش انت اللي قلتي لنا. المهم زيدوا شاوروا البروف تاعكم. روحوا لي ستوك. لي ستوك قالك باللي لا فالور تاعهم ايتي ريفالوي دو 10,000 دينار دو la valeur nominale des marchandises. La valeur nominale c'est la VNC avec le montant اللي عندنا حنحيو منه 10,000 تروح كوم ستوك اوتي وين تروح لاكتيف immobilisé. le reste يبقى comme valeur d'exploitation. et voilà قلت لكم réalisable ليه non je pense قلت لكم exploitation اختارش لي ستوك يكونوا في la valeur d'exploitation. Avant de passer, لازم نديرو l'écart de réévaluation. L'écart de réévaluation تاعنا déjà رانا عندنا deux moins value. يا اخي عندنا هذه moins value وعندنا هذه. ثم les moins value واش راح نديرو c'est l'écart de réévaluation c'est la différence entre les plus-values et les moins-values. Déjà, on a les plus-values, on a une seule plus-value pour la réévaluation, ce qui concerne l'immobilisation corporelle, et incorporelle, on a 11 900, il y a plus-value. Moins 3 600. يعطيونا moins
désolé, il faut confirmer برك باش ما نحطيكمش حاجة غلطة. 11900 moins 5800 moins عطاونا انا هنايا درت لكم 5500. بون دونك كاينه quelque chose اللي لازم تدخل هنايا normalement. désolé نسينا la valeur نسيت لا رقم vraiment نسيت هاد la plus-value désolé نسيت هاد la plus-value donc رانا صحاح عندنا 3000 donc حيعطينا les cartes de réévaluation cette valeur. Ok, désolé, normal, البارح جيت نكونفيرمي سي كونفيرميت لي كالكول تاعي مي جل من لا يخطئ. نروحو للكليون دوتو قالنا بلي بورسونتاج دو شحال في لي دوني سمحولي 50%, la moitié من les créances clients رايحة comme client douteux. هنايا الكريانس اصلا تاعنا راهو التوتال تاعهم سي 20000 سي 20000 donc la moitié 50% bien sûr c'est 10000 donc 10000 رايحة comme client douteux في l'actif immobilisé من بعد et le reste راح يبقى لنا comme une valeur réalisable. les titres de placement كيما قلت لكم قال لكم بلي l'entreprise déjà عندها 50 titres. Parmi ces titres, il y a 23. طلعت la valeur تاعهم 23 titres. طلعت la valeur تاعهم بنسبة 15% من la valeur nominale. La valeur nominale هنا حنا نقصدو بها la valeur nominale تاع les 50 titres. Donc لازم نحسبو الساعة تاع les 23 باش نقدرو نديرو l'augmentation باش نقدرو نعرفو la valeur réelle تاع les 23 puis la valeur réelle تاع كامل les 50. Ok, let's get started. نبداو لازم هذه لا فيانسي تاع لي 50 يا اخي جبناها من الطابلو تاعنا نورمال. نحتاجو نعرفو تاع لي 23 نديرو العلاقه الثلاثيه هذا في هذا وهذا في هذا ترجع لنا 23 fois 14000 divisé sur 50 شحال تعطينا 6440 c'est la valeur تاع شكون لي 23. واش نحتاجو نجبدو لا بلو فاليو عليهم اللي هي هاد لو مونطون 6440 فوا 15% يعطينا 9600 يعطينا شحال 9600. لي 9600 هذه حنا محناش راح نسيباريو لي 23 لي 50 نو هذه ارتفاع هذه لا بلو فاليو تاع لي 23 عادي نروحو نزيدوها لا فالور نومينال جلوبال اللي هي 14000 تعطينا لا فالور ريال تاع لي تيتر تاعنا كامله. اوكي اللي هي une valeur réalisable et la plus-value des titres comme c'est des titres un écart d'évaluation بقيمة
9600 اللي هي لا بلو فاليو. جيسبر راكم تفهموا فيا. معليش لي ما فهمش درك او كيزيد يفهم على لي زيكسيرسيس الاخرين ويزيد يحل لي سيغي تي تاعو يزيد يفهمهم اكثر بيان سور. نروحو لوبيراسيون اللي صارت فيها لي في اسكونتي نون ايشو اللي صار فيها لي سكونت على اللي هما لي زيفي ا ريكوفرير. فوالا قالك parmi les effets à recouvrir كاين ان مونطون تاع 5200 اللي درنا لهم لي سكونت. اوكي لي سكونت هذا اللي ديفيرون لي سكونت تاع لا كونطابيليتي فينانسيير. درنا لي سكونت تاعهم بيان سور لا بنك مش حتعطيك لا سوم كومبليت اللي هي 5200 جامي لا بنك ديما تنحي لك لا كوميسيون تاعها هذا حقها. لا كوميسيون قالك بلي راهي 23%. اوكي لي 23% هذه نحيناها كوم كوميسيون خرجت لنا 1820. لي 1800 هذو سجلتهم انا كوم اون موان فالور خطراكش نقصت لي من نورمالمون شحال راح يدخل لي نقصت لي كونسيديري كوم اون موان فالور وراح نكتبوها في الطابلو هكا وحدها موان فالور باش تعرف بلي ماهيش موان فالور خاصه ني بليزيموبيليزاسيون كوربوراليين كوربورال ني بليزيموبيليزاسيون فينانسيير ولا لي تيتر en général. اوكي هاد لا كوميسيون هذه لو كان جينا في خلينا ما نهضرش عليه لو بيلون هذاك بون هاد الاخرى هذه ثاني حنا عطيتكم عليها حاجه زيدوا كونفيرميو من لو بروف تاعكم واش تقدروا تسميوها في لو بيلون خاطر هي لازم تكون في لو بيلون لازم وتكون في الكوتي باسيف باش يصرى ليكيليبر. اوكي اسك سي كلار تقدروا تكونسيديريوها كوم علاش نديروها كوم اون دات فيكتيف خاطرش كوم لي كابيتو بروبر في لي كابيتو بروبر باسكو هاد لا دات ماشي راح تبقى ديما هاد الدات فهمتوا سي اون دات فيكتيف يعني كلي حنا نزلنا نصرفوا دراهم باسكو لو كليون ما خلصنيش اون فوا حيخلصني لو كليون حيخلصني 5200 دونك من بعد انا هذه في لا كونطابيليتي يحطني على لا فالور تاعها ويعود عندي ليكيليبر نورمال. اسك سي كلار ما علينا. باش نعرفوا حنا لي في اسكونتي تاعنا لازم لا فالور اللي درنا عليها لي سكونت نقصوا منها لا كوميسيون اللي نلقاوه اللي كونسيديري كوم ايفي اسكونتي نون ايشو فالور ديسپونيبل. علاش لختاركش رانا رحنا اسكونتينا هذاك لي في اختارش نحتاجو لا ليكيديتي دونك سي فالور ديسپونيبل. اسك سي كلا واضحه. دي فوا ما يهضرلكمش ما يقولكمش اصلا باللي كاينه كوميسيون يعطيكم ديريكت لي سكونت فين شو يعطيكم ديريكت لا فالور تاعو فراتو يقولكم بلي حنا درناهم على دي زيفي ا ريكوفرير وحيخرج لكم ليكيليبر نورمال خاطركش ديجا ما هضرلكمش على لا كوميسيون ما راهو داير حسابو باش يخرج لكم ليكيليبر مي كي يعطيكم لا كوميسيون و لو بورسونتاج تاعها لازم ديروا هذه كوم اون موان فالو في لي كابيتو بروبر وزيدوا سقسيو لي بروف تاعكم وين ديروها كي يعطيكم لي كوميسيون. راني نعاود واكرر سقسيو كي تسقسيو ستزدادون علما. اوكي ايبا نروحوا لو غاست تاع لي زيفي ا ريكوفرير راح يبقى كوم فالور رياليزابل اللي هي 11800. لي بروفيزيون l'information على لي بروفيزيون قال لنا بلي لانكار تاعها راهو جوستيفيي راهو ديستيني ا ريستوري شكون اون كونستركسيون ريستوراسيون يعني استرجاع. اوكي ماشي الريستو ماشي الماكله ماشي المطعم ريستوراسيون سي نرجعو استرجاع. Bon, c'est une provision que تلكم justifiée. Donc, la totale تاع المونطون تاع لي بروفيزيون هو هذا. راح نحيو منها نقسموها على 4. هذه راهي راح نديروها باسيف كورون دات ا كور تيرم. خاطرش علاش دات ا كور تيرم مركزوا في الكونتكست قال لك immédiatement
نديروها ديريكتومون دات ا كور تيرم. كاينه واحد الحاجه يقولها لا تريزوري باسيف، جو بونس غادي تكون غير في البيلون فونكسيونيل جو بونس، دونك ماشي حنهضروا عليها في البيلون فينانسي خاطرش البيلون فينانسي نورمالمون ما يخرجلناش لا trésorerie passive, il y a comme si une valeur disponible passive. نديروها comme date à court terme. وزيدو شوفوا مع البروف تاعكم كيفاش يديرها. اوكي. لو ريست اللي بقى راهو كما قلت لكم راهو نون جوستيفي، ما عندوش جوستيفيكاسيون، دونك لازم نحسبوا عليه لامبو. عطاونا لي بي اس سي 50%. من بعد ما نقص هذا المونطون من هذا لي بي اس راح يعطينا بروفيزيون نون جوستيفيي بقيمه 6375 اللي حندخلوها في لي كابيتو بروبر، وهذا المونطون هذا حيكون دات ا كور تيرم. اسك سي كلار؟ عندنا دات دانفستيسمون. لي دات دانفستيسمون قالولنا 50% تاعنا راح نخلصوهم في لي موا بروشان، سي 65% راح تتخلص لي موا بروشان. نهزو لو مونطون تاع لي دات دانفستيسمون، نحيو منها 60% هذه 65%، نلقاها 22100. 22100 هذه راهي دات à court terme, passif courant, date à court terme, et le reste حيبقى comme date d'investissement في les dates financières. هذا هو le reste. Le reste راكم باينة كيفاش ديروا 34000 moins 22100. Ok. Les dividendes. Avant de passer aux dividendes, قلت لكم باللي لازم le résultat نلقاو le résultat net. حنا عطاونا le résultat brut. واش نديرو؟ الريزولتا بروت اللي هو 12000 ديزولي، نقصو منه لي بياس اللي هو 12000 فوا 50% اللي هي 12000 موان 6000 تعطينا 6000. دونك لو ريزولتا نت تاعنا راهو 6000 et les بياس تاعنا راهو 6000. دونك لي بياس حيكون دات ا كور تيرم، وهذا المخلوق هذا الريزولتا تاعنا راح نوزعوه كوم ديفيدوند، واللي بقى ان انستانس. اوكي فوالا. قالك 1/6 ان سيزيام تاع الريزولتا نت روح كوم ديفيدوند date à court terme, et le reste اللي هو لي 5000 راهم comme instance d'affectation. les capitaux propres يبقى في les capitaux propres، la destination تاعو c'est les capitaux propres. total تاع لي بياس هذا راح تقولوا لي منين جبتي 12375. عندنا لي بياس هذا الاول، نبدلوا اللون. عندنا لي بياس الاول هذا، وعندنا لي بياس تاع شكون؟ تاع لي بروفيزيون نون جوستيفيي. فوالا سمحونا. وعندنا هذا كي نصوميوهم نلقاو الطوطات تاع لي بياس. لازم ديروا هيك شفتكم انا يعني عطيت لكم الكوريجي كيما هكا كوم بهاد لا فاصون. لازم نتوما بعد لازم نتوما بعد هذه هي لا فاصون تاعكم. هذه هي لا فاصون تاعكم في الكوريجي تاعكم في الورقه ان شاء الله تاع ليكزامان ديروا بسات فاصون. علاش لازم ديروا لي طوطو تاعكم باش من بعد يسهل عليكم لو بيلون فينانسي، ثم بعد تكتبوه تخدموه سي بون تدخلوا في لي راسيو. كما قلت لكم في لا فوا باسي انه لاناليز فينانسيير راهي تحتاج la concentration et bien sûr la vitesse. Et voilà le bilan financier تاعنا بلي couleurs باهي زاهي. Et oui, voilà l'actif immobilisé نديرو فيه les immobilisations désolé corporelles, incorporelles et les stocks sécurité et clients douteux. Voilà كامل الله يبارك كيما راكم تشوفوا لاكتيف ايموبيليزي كامل صارت فيه دي موديفيكاسيون. هذه بلو فالو صارت بلو فالو، هذا موان فالو دو 20% موان فالو، هذا ما تسجلش كامل رانا سجلناه
équipement de bureau ولا matériel de bureau درناه سجلناه هنايا stock de sécurité جبناها من stock de marchandises 10 000 clients douteux اخي قالوا لنا 50% من les créances clients راهم des clients douteux donc 10 000. L'actif circulant, bon, on n'a que les marchandises. Dans la valeur d'exploitation, on a le stock de marchandises 20 000. Et oui, 20 000. Et valeur réalisable, on a fait le client est fait à recevoir et tout. On a le client, راح يدي خاطرش كنا النص تاعو راح comme client douteux. هذه 10 000 تاعها 1000 راحت comme stock de sécurité. Les effets à recouvrir sera un escompte تاع العلا les 5200 تاعنا. اوكي نشوفوا واحد نكونفيرمي واحد الحاجه. صح sera un escompte. Un pourcentage تاع l'escompte هبط comme valeur. Voilà, l'escompte اللي تاع هذه هبط comme effet non escompte et non échiffre les valeurs disponibles. Et l'autre سجلتها هنا comme une moins value. Voilà. Valeur disponible. Voilà, les titres de placement قلنا sera un changement حتى هما كاينه augmentation pourcentage تاعها normalement 12% la 15% تاع les 23 titres. Ok, sera une augmentation des résultats comme écart d'évaluation les capitaux propres. Bon, les en couleur en noir راه ما صارش فيهم un changement. اللي راهم بلي couleur راهو صار فيهم le changement. والفوق راهي chaque couleur في بلاصتها. اوكي ما تنساوش ديروا لي توتو لازم ديروهم هذو تاع شاك كازا كي نروحو نسوميو التوتال اكتيف مع التوتال سيركولون مع التوتال اكتيف ايموبيليزي. فوالا نلقاو توتال اكتيف تاعنا. نروحو لي كابيتو لو باسيف عندنا لي كابيتو بروبر اللي فيهم لي capitaux permanents, désolé, فيهم les capitaux propres et les dates financières. راهم مع بعضهم هذا. Bon, les fonds propres بقاو كيما راهم, les réserves بقاو كيما راهم. Résultat, une instance d'affectation primed 5000. Écart d'évaluation اللي درتنا la valeur تاعو الفوق ها هي كي القيمة تاعو. Écart d'évaluation على les titres اللي خدمناهم غير قبيلة قيمة هذه. Et moins value هذه قلت لكم تاع l'escompte. تاع ليسكونت زيدو كونفيرميو لو بروف تاعكم كيفاش ديروها. نورمال ماشي عيب تسقسيوها وتفلسفوا عادي جدا. اوكي. اي بروفيزيون نون جوستيفيي ديستيني او ريزيرف راهي 6375. نروحو نديرو لا سوم تاعهم هادو كامل يعطيونا توتال تاع لي كابيتو بروبر. نروحو لي دات فينانسيير تاعنا. لي دات فينانسيير صرات اون موديفيكاسيون كو les dates d'investissement اللي هي تاع 65% اللي حنخلصوها في لي mois prochains. فوالا ومن بعد نديرو هادو لي زوج نديرو التوتال تاع لي دات فينانسيير من بعد توتال دات فينانسيير بلس توتال كابيتو بروبر يعطينا توتال تاع لي كابيتو permanents. Et le passif courant bien dette à court terme. ما صار aucun changement في le fournisseur de stock. Les impôts, on a deux impôts, il y a la provision non justifiée et elle a le résultat. Nous sommes mis qui محسبنا قبيله التوتال. Provision justifiée هذيك اللي قالت لنا بلي حنديروها comme restauration immédiate تاع d'une construction. La somme تاعها c'est 4250. Date d'investissement هذيك اللي نحيناها ها هي كي تاع 65% هبطت منها هبطت هنايا دات ا كور تيرم. اي لي ديفيدوند اللي حسبناهم على لو ريزولتا اللي قيمتهم
1000 اللي هما لي 1 سيزيام من الريزولتا نت. درنا التوتال تاعنا الله يبارك خرج لنا صحيح. اي في هذا ليكزارسيس راح نهضروا على لو بيلون كوندنسي. لو بيلون كوندونسي شنو هو لو بيلون كوندونسي؟ ليكيليبر تاعكم لازم يكون صحيح، لو كان يخرج ليكيليبر صحيح راكم غلطين. لو بيلون كوندونسي هو ان بيلون يهز لكم كو لي زيليمون ايسونسيال. كيما راكم تشوفوا هنا رانا هزنا كو لي توتو تاع immobilisation l'actif immobilisé. هزنا التوتال تاع l'actif courant، هزينا total تاع les valeurs d'exploitation، total تاع les valeurs réalisables et total تاع les valeurs disponibles. نقصو شويه باش يطلع لنا فوالا باش يخرج لنا التوتال. فوالا فهمتوا شنو هو على باش نقول لكم ركزوا على لي توتو. هذا لي توتو تاع لي زيليمون اللي يدخلوا فيهم لي سو زيليمون. اوكي تروحوا الكوتي باسيف راح تديروا لي كابيتو بيرمانون تهزوا التوتال تاعهم، لي كابيتو بروبر تهزوا التوتال تاعهم، دات فينانسيير تهزوا التوتال تاعها، اي سوا تلقاو باسيف كورون او بيان دات ا كور تيرم. راني نعاود سي لا ميم شوز. هزينا التوتال تاعهم، التوتال بيان سور راح يخرج لو ميم لاخاطش حنا هزينا كو لي توتو ما هزيناش لي زاليمون الاخرين. سما لو بيلون كوندونسي ما يعطيناش لو ديتاي تاع لو بيلون، يعطينا غير لي توتو. وعلاش نديرو لي بيلون كوندونسي؟ سي خونا هذا نستعملوه باش نحسبو به لي راسيو اي لي انديكاتور ويجينا كلش فاسيل ماسيل. اسكو سي كلير؟ دوك نزيدو نشوفوه مع نزيدو ندخلو في لي راسيو اي لي انديكاتور. راح نزيدو نشوفو لو بيلون كوندونسي. عليها راني نقولكم ركزوا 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 وركزوا لي زيليمون وين يتحطوا. اذا بلاصتو كابيتو بروبر حتجدو في الكابيتو بروبر، اذا بلاصتو لي دات فينانسيير حتجدو في لي دات فينانسيير. خاطرش من بعد لو كان تبدلوهم بلاصتهم راح يخرجوا لكم لي راسيو تاعكم غالطين. دونك لازم تركزوا على لو كونتكست تاعكم، لو كونتكست تاع لي زانفورماسيون سوبليمونتير اللي يعطيوها لكم في ليكزارسيس. ركزوا بيان ركزوا مليح وعرفوا وين تحطوا لي زيليمون تاعكم هادو كامل، هادو المزوقين هادو. خاطرش لكم ما تعطوهمش في بلاصتهم هو ليكيليب راح يخرج لكم صحيح، مي حنا ما نحتاجوهمش كو بور ليكيليب، رانا نحتاجوهم باش نحسبوا بهم لي راسيو. ولي راسيو لازم نحط لو مونطون صحيح، وكما ما حطش لو مونطون تاعي صحيح راح يخرج لي كالكول تاعي غالطين. وتعبكم يذهبوا هباء منثورا. خاطر سي ان موديول سيمستريال يعني حتخدم فيه كو في هذا لو سيمستر، دونك لازم تجيب فيه لا بون نوت. اي فوالا تنينا نتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو بروشين. اللي ما فهمش ليسيمو ان كومونتير، واللي فهم ما تليسيليش ان كومونتير دي ان جيم، اي ما فهمش دير ان جيم، اي ما تنساوش تبارطاجيو مع اصحابكم. اي بون كوراج، باي.